نسكن سيدي. اليوم باش نحكوا في ظاهرة عجيبة جدا. الظاهرة هذه فهمتني حيرة العلماء ما شاء الله وحيرة كل إنسان في العالم. شنو هي الظاهرة هذه عند الإنسان؟ سيدي تبدأ من بيتي في دار، أنت شيخ قاعد أمورك واضحة حتى إلى حد ما مش بتبت بحذا. ترقد في الليل، إذا رقدت في الليل وسمعت أعرف اللي أنت هذيك هي بداية مأساتك الليلية. الناس هذوما سيدي فهمتني يشخروا، سبحان ربي هو فهمتني ميزة في الشخر نتاعه. قاعد يشخر فهمتني تبدا راقد. هي ما توقفلكش في الشخير بالك حبيبي، هي تقول لك بس بصاصته يولي عامل لك بيتهوفن. وانت يا بابا قاعد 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 وحدك هنا وعاد فهمتني. وعنده ميزه اخرى الانسان هذايا، لازم يبص ويشخر من هناك على السعد، ولازم عنده الميزه الاخرى اللي هو تتكلم. انت تحب تمشي للتواليت اقعد معاك، شد غادي بولتك شدها عندك. خايفين يا زلمه، العبد راقد بجنبه خايف، اما ما يقدش يطفل يضرب الزبينيك بساطور على راسي يتكلم وحده. هاو جيتك بيتهوفن يا زلمه، بيتهوفن آلات موسيقية في نقطه في فمه، ورب الخمسة آلات موسيقية ليكم هنهم لا تعرفوا. بس وين ما نقول سكت نقول اسكت انت. اسكت شو يرجع لي بكعبك عصب على سرمك مانيش راقد. يا ربي اخويا قصيد تاني. ما بجا ربي كل واحد شخار بيتهوفن بتاع الزبده قيدونا خلف العبد كيف واحد كسد عيني نقوم انا نمشي لا نطل عليه لا يا زبي راسي والله قدك ما رقدتش، ما جانيش نوم على الصبح، ما جانيش الزبي نحط راسي. الزبي مش واحد ولا اثنين، بيتهوفنات في الدار الكل الزبي. والاخر ما غادي يجيبوا من البيت الاخرى. الاخر يا زبي انتوما اني كما نقول راقد بحذا السيودة يا زلمه، بحذا السيودة انا عام السيودة النوم ما فماش. اش ترقد؟ انا التو الزبي، انا التو فهمتني ميزان نحط راسي نسمع واحد الزبي من قدر استخدت نسمع في البز وفي الشخير. انا كما نتحمل عبد الكل تشخر راهو ما الزبي هذا ياسر الصح. فدكم بجا ربي يمدد فيهم انا بدد ما نعطيكم نقطة على الصباح على السير. قال لك واحد يا سيدي فهمتني جا من كندا، ما يعرف حتى كلمة ذا اللي جا من كندا. جا معهم يدور يسمع كلمة سرم. مشى لأمه قال لها يما اش معناها السرم؟ أمه زبي وحلت شوش تقول له السرم؟ قالت له وليدي السرم معناها سحن. لا يا خويا حفظت السرم معناها سحن. مشى دار اسمع كلمة زب. يما قال ايش معناها كلمة زب؟ أمه وحلت كده. قالت له وليدي الزب معناها كبوت. امشي الأيام جاتك الأيام مشى فهمتني دار خالته هم المؤمنين وحنين وفهمتني ورجل خالته وخالته كل غادي جابت له بنت خالته صحن كسكسي. والدنيا باردة راح كبوت وحطوا غادي طفحت صحن كسكسي ياكل. كلاو كل عباد كل قاعدة وصل القعر نتاع الصحن. وصل يعمل باب ملا السلام عليك يا بنت خالتي. الناس كل تاكل شو الماركة نتاع الزب يخرج هناك اخرج. خرجوه من بعد دقيقتين الزب تفرج على يسوني تيت حلوا الباب دخل فمينا كل سنة قال تفضل يا سي الشباب شو تحب؟ قال لهم جا ربي نسيت زب معلق نهز ونمشي نروح. والسلام عليكم جا ربي ما عادش يشخر حتى طحان تاع الزبي حتى نسيت زب معلق باش نهز ونمشي نروح. اتشاو.